حتى ولدك خصو يبان في اخطر المجرمين، ماشي في الافلام في ال télé، خصو يبان مع داك بوصمة وبومغاز. شي افلام تحكموا على الكلاب والجمال، صافي ما صدقش كيقولها. ولا ميم، وولدك خاصو يبان في ناسيونال جيوغرافيك مع الحيوانات. حيوان مفترس. والله دوزو دوزو، راه يبان دوزو. والله الدريات الصغار كيكونوا هربانين من الدرب، كنقول لهم مالك؟ كيقولك عصام جاي. كيخلع الدراري الصغار مسخوط الوالدين. انتم غادي نضر. وما عرفتش انا واش المراه عندك كانت كتوحم على طبق ولا على نشبه. غادي يحلفوا مع مول الحانوت كاسكروط ديال طون. اللي مبات الحاجي راه هو بو هربان عليا. وقول لي دعيني ودعيني ونتقابلوا في المحكمه، وعندي الجنسيه نجيبك نقيدك بحال المدني ونجيبك الكامل. واه على تفكير العميم حق لك والدة الخيب. والعميم واحد النهار لقيتو جار واحد الكلب مالينوا كيقول لي زيد اخويا زيد زيد اخويا، شحال حنا نقلبوا عليك. ولا مشى القريعه تبات لك وسط البريد. Ciao miei amici, oggi vediamo, sono molto felice، أنا فرحان perché oggi vado per visitare هذاك la neve، la الثلج. Oggi غادي للثلج كوبنهاجن، غادي la glace اليوم. اليوم الثلج، اليوم الثلج، اليوم الثلج، يوم الثلج، oggi la neve. حيد حيد حيد. عليكم la famille، واليوم درت المفاجأة. فين غنديك اسامه؟ الثلج. وغتخص نتسناو. مويتي مويتي مويتي، كلشي مشى كلشي مشى، مويتي مويتي مويتي. المهم البلبل اخويا. اليوم مخلص لهاد الدراري، ها هما كيعيشوا. المسمن عاد يكون غلا من الاولين. بشحال المسمن؟ والملوي؟ هز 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 لي الملوي، هز. هاي حيد الملوي، حيد حيد، حط المسمن. لا. حيد على شحال. حط المسمن. ما عندهمش الفوام ديال الملوي، الملوي داير 80 موسى، غناخذوا المسمن. حط مسمنه ب 50، زيد الله يحفظك زيد. مخلص علينا اسامه، بصحتكم الدراري بصحتكم. الله يعطي الصحة أسامة عشيري. شكون غيخلص؟ اسامة غيخلص، شكون غيخلص؟ ديال مراكش هو اسامه، جا كيعي من كازا، والدريه ديال مراكش قال لكم جيو تصوروا معايا، ما يبقاش يجي عندك حراس قال لك. مراكش بحال ما فيش الدريات، ما شفتيش الدريه من الصباح.